كاين اللي تخرج وهو في عمره 22 عام ولكن تسنى 5 سنين عاد باش لقى خدمة. كاين اللي ولا مدير شركة وهو في عمره 25 عام ومات وفي عمره 55 عام. واحد اخر ولا مدير شركة وهو عنده 50 عام وعاش حتى لعمر 90 عام. اوباما تقاعد على 55 عام، ولكن ترامب ولا رئيس حتى دار 70 عام. كل واحد في هذا العالم كيتحرك على حساب النطاق الزمني الخاص به اللي مكتب ليه الله. يقدر يبان لك انه كاين شي ناس سابقينك وكاين اللي كيبان لك موراك، ولكن في الحقيقة كل واحد غادي في السباق الخاص به هو. ما تحسدش الناس، انت ماشي متاخر، انت ماشي متقدم، انت راك غادي في الوقت ديالك انت وفي المسار اللي الله كتب عليك داك الشيء باش رخف على راسك ودير نيه وثق بالله. والمهم هو تحرك وتطور مهاراتك باستمرار. نسأل الله التوفيق والنجاح لنا ولكم. الثقة في الله والصبر والعمل، كل شيء يكون مزيان إن شاء الله.